انا ويوسف جوارات الوحيدين اللي قعدوا من l'équipe نتاع 2018 و 19. donc نتصور اي مهمة، عندنا اكثر شوية expérience، donc نحاولوا نعديو معناتها expérience نتاعنا للجوارات الاخرين. عندنا groupe باهي، ان شاء الله نعملوا، on est capable باش نعملوا حاجة باهية في ال Champions League. ان شاء الله يا ربي يسهل، ان شاء الله نعملوا حاجة كبيرة في ال Champions League. نتصور ماتش مهم، surtout premier match، باش تعطي image باهي، فهمت كيفاش؟ وان شاء الله نعملوا كل شيء باش نربحوا الماتش هذه، و surtout قدام جمهورنا. ان شاء الله نعملوا ماتش باهي ونربحوا ان شاء الله. صحيح احنا نتصور ك groupe حبينا نعملوا اخير في ال championnat، اما bien sûr هذا.